اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صباح الفل ويا مساء الورد والياسمين على عيونكم الحلوين على حسب ما بتشوفونا بأي توقيت. النهاردة جايلكم بوصفة من وصفات المطاعم، لازم بناكلها مع المشويات وكمان مع الأسماك وكمان وقت الفطار مع شوية فول وطعمية جامدين. معايا النهاردة البتنجان المخلل السريع، هتعمليه النهاردة وهتاكليه تاني يوم على طول. عايزة اقول لكم اللمعة اللي موجودة دي وكمان اللون ده له سر، والسر ده انا جاية بيه النهاردة علشان اقوله لحبايبي الحلوين. معايا السر وهيكون معايا موجود النهاردة في العلبة اللي هتشوفوها دلوقتي. اول حاجة هجيب البتنجان بتاعي، هتجيبيه على حسب ما انت عاوزة، الكمية اللي انت عاوزاها. البتنجان ده اسمه بتنجان عروس، بتنجان صغير بتختاريه بالمواصفات دي، بيكون صغير وحلو. العلبة دي اللي قلتلكوا عليها هيكون سر الوصفة بتاعتي النهاردة موجود في العلبة دي. هروح اغلي شوية مية على البوتاجاز بالمكون السحري بتاعي علشان اغلي فيها البتنجان، اسلق فيها البتنجان. صلوا على النبي يا جماعة ودعموني باللايك والشير علشان يوصل لكم كل جديد، وفعلوا زر الجرس. هقشر البتنجان بالطريقة دي، هشيل الراس بس من فوق بايدي، مش هستعمل السكينة، وهحطه في المية كده اللي بتغلي لوحده كده من غير ما اعمل فيه اي اضافات تانية. وكمان هفتحه معاكم بالسكينة علشان نشوف الفرق ما بين اللي اتفتحت واللي ما اتفتحتش. انا بخليه كده من غير ما افتحه علشان يطلع قلبه ابيض وزي الفل. هفتح معاكم كده كام واحدة علشان نشوف الفرق، والباقي هحطه كده مقفول. هحط مصفى تقيلة. شايفين ان لون المية اتغير ازاي؟ انا ما حطيتش اي اضافات غير ملح الليمون بس. هنحط التوابل بتاعتنا اللي هي الخلطة الاساسية اللي هنبيت فيها البتنجان. معايا توم وملح وشطة وخل، الكوباية دي انا هاخدها كلها برضو مش هسيبها. ومعايا بهارات 7 بهارات، وكمان كزبرة ناشفة وكمون وليمون. انا حطيت كل الاضافه كل المكونات الموجوده عندي ما عدا الزيت. تمام. هعصر الليمون بالطريقه دي، طبعا هشيل البذر لان البذر بيمرر. وبعد كده نجيب البتنجان بتاعي. شايفين المية لونها اتغير ازاي؟ حطوا لايك. هوري اعمل معاكم اختبار البتنجان دلوقتي وهتشوفوا القلب بتاعه المفتوح والمقفول. دي اللي مفتوحة، شايفين اللون؟ دي اللي كانت مفتوحة معايا، ودي اللي انا فاتحاها. هفتحها معاكم برضو اهي، ثواني هفتح معاكم تاني. شايفين الالوان؟ هما مقربين لبعض، بس انتي هتحسي ان اللي هي مفتوحة اللي كانت محطوطة مقفولة يعني بيضة شوية، يعني بيضة البياض بتاعها ناصع. يا اما تحطيه بالطريقة دي، تحطي فيه بالقلب. بجيب البرطمان وطبعا بحط فيه مية، بغلي مية سخنة وبحطه فيه علشان يتعقم، وبعد كده برص فيه البتنجان بالطريقة دي.